سلام بنات، انا اليوم ما جيتش باش نحط لكم شعر ولا قصيدة. انا اليوم جيت باش نهضر معكم نيشان ومن القلب. جيت نهضر مع ديك البنت اللي كتشوف هذا الفيديو ومخبيه بزاف ديال الصداع في دماغها. جيت نهضر معاكم حيت كنشوف شي حاجات كيضروني في خاطري وبغيتكم تفكروا معايا. بغيتكم تحبسوا كلشي وتسمعوني مزيان، حيت هادشي اللي غادي نقول لكم هو اللي كنت كنتمنى شي حد يقول لي فاش كنت في بلاصتكم. حاليا كنشوف بزاف منكم دابا عايشين واحد الفيلم، كتعطي قلبك ووقتك وتفكيرك لواحد الشخص وناسي راسك، كتضيع سوايع في الهضرة، في النكد، وفي علاش ما جاوبنيش، وفي الاخر انت اللي كتخسري قرايتك اللي هي السلاح الوحيد باش كتحلي بيبان مستقبلك. فيقي اختي، فيقي وتوقطي. هاد السن ديال المراهقة راه كيدوز بحال البرق، ولا ضيعتيه في الصحاب ولا قصص اللي مكانين غير على الرملة، غتلقاي راسك نهار نتائج نادمة وهما كلشي نساك. سمعيها مني، الراجل ماشي هو الضمان، بالعكس قرايتك هي الضمان، هي اللي كتضمن لك كرامتك وتضمن لك انك عمرك تمدي يدك لشي حد، وتضمن لك انك تكوني قوية ومستقله. راه فاش كتكوني ناجحة وعندك دبلومك وقيمتك، ديك الساعة انت كتختاري شكون يستاهل يكون جنبك، ماشي كتمسحي دموعك حيت شي واحد مبغاش يجاوبك في واتساب. هادوك اللي متبعاهم وهازه اليوم الهم، راه النهار غطيحي، كوني ياك اكيدة وكوني على يقين راه حتى شي واحد ما يعقل عليك فيهم، وحتى شي واحد ما غينفعك، وحتى شي واحد ما غيهز لك الراس قدام عائلتك. فيقي وتوكدي وسيري حط داك التليفون ورجعي لكتوبتك، راه النجاح هو اللي كيخليك classe، ماشي تصاور ولا القصص الخاويه. مستقبلك كتصاوب من دابا، وفي هاد اللحظة انت كتقرري واش بغيتي تكوني بطلة في قصتك الحقيقية ولا مجرد شخصية ثانوية في قصص الناس. قرايتك هي كرامتك، فلهذا ما تفرطيش فيها على قبل والو. المهم بنات، ما بغيتش نطول عليكم اكثر، ولكن هاد الهضرة قوليها لراسك كل صباح قدام مراية. راه والله اختي وما درتي لراسك الشان والقيمة وقررتي تكوني شي حاجة في المجتمع، راه شي واحد ما غينفعك وحتى شي واحد ما غيديرها ليك. خليك ذكية، ضحكي ونشطي وعيشي l'âge ديالك. انا ماشي قلت لك لا وما تضحكيش بالعكس، ضحكي ونشطي وعيشي، ولكن بلا ما تفرطي في السلاح ديالك اللي هو قرايتك. انا عارفه بلي هاد الهضرة تقدر تبان لك قاصحة شوية، ولكن والله ما كاين مقصح من انك تشوفي مستقبلك كذا بين ايديك وانت كتشوفي فيه. انا كنهضر معاك هكا حيت ميقنه ومتاكده بلي انت قدها، وبلي الداخل ديالك كاين واحد الطموح كبير كتسنى غير اللي شالو. داكشي علاش بلا ما تزيدي تضيعي دقيقة واحدة اخرى من حياتك، نوضي دابا، جمعي الوقفة وقادي داك البيرو وحلي كتوبتك، حيت غدا فاش غتوصلي لداكشي اللي كتحلمي بيه غتفكري هاد اللحظة وتقولي برافو عليا، برافو عليا حيت سمعت راسي وما ضيعتش وقتي في الحوايج الخاويه. المهم سلام عليكم. وحاجه اخرى قبل ما ننسى، بغيت الفيديو الجاي او story الجاي نلقاكم كاتبين ليا فيه باللي بديتو وباللي قررتوا تعطوا راسكم فرصة باش تكونوا احسن. كوني انت هي ديك البنت اللي كلشي كيشوف فيها ويقول تبارك الله عليها، عارفات فين تحط رجليها. المهم بلا ما نطول عليكم اكثر، خليت لكم الراحة، بسلام عليكم.